اوه اوه اوه، دخلت بعضي برجولية، سرقت بانكا وما نعرفش باش نخلي الفلوس عندي ولا باش نرجع فلوس العباد. سامحني، يا الشيطان هو اللي ركبها لي. انت تعرف الكلام هذايا، تعرف. ماهوش وقتك الجملة. شيطان شيطان، قتلت عبد شيطان، سرقت بانكا شيطان، عملت تكة شيطان، نضربك بالشلاكة في راسك تعرف شيطان. نفس الكلام. ما تقلقوش ما تريدوش خويا، عندي 7 مليارات انسان لاهي بيه، كلكم تعملوا في العمايل. لا، اسمع. ما عنديش عائلة، ما عنديش مرتي. انت شكون؟ انا شكون؟ قريت تربية اسلامية قبل، نلعب 1 contre 7 مليار، معناها وحدي نكوركم تركم الكلكم، فهمتني؟ تا يزيد الخنيسي كنت الكل فزيتك صحيح. وجهك تو تعرف، تا يزيد الخنيسي هذاك باش نرجع له، هذاك ضيعت روحك. انظري. اسمع، ابدي ديك. انت عندك 240 مليار سنة، تعرف الخايب. لا، وش بيك تعمل لك كرموعة؟ اليوم باش تقف معايا برجولة. نقف معاك؟ كيفاه نقف معاك؟ كلمة كذا هي السعيد. كيفاه ولا يحكي معايا ما يحشمش. مش فيه كلمة، برسمك برسمك. برسمك؟ امي تعرفها انت امي؟ وشكون قال لك امي عندها راس اصلا؟ هاني باش نوريك، باش نمشي لامي توا وترى شو باش يصير فيك انت. هاني باش نقول لك كيفاه. شنو طلباتك خويا وتسلك هي؟ تسلك هات سيجار ولا جاي؟ تاخو باكو léger خويا، باكو كامل، ها و rouge و rouge وكامل بال rouge assorti ويا الروج. كيفاش تبدل léger؟ كان مازلت تربح ورقة بلانيت ها وجهي، لا مازلت تربح ورقة بلانيت اجا قطعني قطعني هكا قطعني، هز لي الروبه. اسمع. شبيك؟ رسمي بالرسمي. ما يقول لي مزيانه، برسمك شريتها جديد. ريا. برسمك. تنزي غادي ذاك. بسمي والديك تاع شكون هذوم؟ ساي شو ندخل فيها؟ شكون؟ تبعيك تبعيك يا ديري. يدي شكون؟ يا ودي. انا قمرتك انت، هاني جايك من بعد. المروج انت في المروج نشوف فيه. انت تعرف المروج؟ في المروج. اه ليه؟ من لا لاعب اخي، ديما بعمايلكم ما تريدوش، اتقي مولاكم. شو انا عملت؟ انا سرقت؟ انت خويا راهي تعبت، راه راني وحدي، راه راني وحدي، راه راني وحدي راه. سلام سلام. سلام. الشيطان معايا. الشيطان معاك، مالا انا في الورتين تشوف فيا. اسمعني، انا نعتوني عليك خاطر ضربني camion، عندي 3 سوايع ميت. وش بيك ماخي بك انت ياك تدندن بكلك؟ ايش بيك ماخي؟ خويا هذايا ال tenue اللي انت ما تمس ما تمس. قالوا لي البس ابيض، ما نعرفش عليه. اسمع. ابيض مخي بكم. باش تطلعني فوق برجولية خاطر صف هكا هكا. صف صف صف، استنى العباد. شنو نستنى يا ولدي يا اخي؟ ما سخنت انا بدي سخنت، ما نعرفش عليه، اللي يموت يولي ابيض عندكم، ما فهمتيش الحكاية. انت صار انت مش الماسد. تعبان. مش ماسد انت. اسمع، كيفاه؟